هذا واحد خونا مشى عند الطبيب وقال له حيد لي الضرسه ديال العقل ولكن تحيدها لي بلا بنج. الطبيب قال له ما يمكنش، راك غادي تقصح. قال له هي قلت لك حيدها لي بلا بنج. هو يقول الطبيب نديرو لك واحد القضيه، غتحيدها لي بلا بنج، الا تقصحت غادي نخلصك ندوبل، ما تقصحتش ما غاديش نخلصك. قال له الطبيب صافي اتفقنا. بدا الطبيب كيحيد له في الضرسه، السيد عادي ما تقصح ما والو، صافي زولها له وناض مشى بحالو. هو هذاك الطبيب مشى جلس في القهوة وجلس مع واحد الطبيب نيت صاحبو، قال له راه اش غنقول لك، واحد السيد جا عندي اليوم حيد له الضرسه وقال لي حيدها لي بلا بنج وما تقصح ما والو، حيدتها له عادي وناض مشى بحالو، وراه دخلني الشك في هاد الحالة. وقال له هذاك راه عيود الحرام، هذاك راه جا عندي انا الاول بغى يحيد عندي الضرسه، هي هذيك درت له البنج، هو ينوض سلت مشى بحالو.